السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى اموركم تكون بخير وعلى خير، وكنتمنى اي فيديو تلاقينا به يلقاكم باحسن الاحوال، والله يدخل عليكم هذا الشهر ديال شعبان باليسر واليمن والبركات ان شاء الله، ونستقبلوا ان شاء الله شهر رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، وتكونوا بصحه جيده ان شاء الله وجميع افراد ديال العائله ديالكم. اليوم جيت نشارك معكم واحد طويجين ديال الكفته السردين اللي كيجي لذيذ بزاف، وكتجي الكفته هكا هشيشه مع واحد الاضافه اللي هي بسيطه كنضيفها ليه، كيجي لذيذ بزاف. كنتمنى طريقتي تعجبكم وتفيدكم. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش غادي تعرفوا على التفاصيل، لانه جد بسيط ولكن كيجي رائع بزاف، وكتجي واحد اللذه رائعة فيه. كنتمنى ان الطريقة تعجبكم وتفيدكم وتتبعوها ان شاء الله وتولي معتمدة عندكم. غادي نبداو نتعرفوا دابا على المقادير ديال الكفتة. خديت هنا واحد الكمية ديال السردين، حيدت هذيك القشرة ديالها وطحنتها هكايا في طحانة حتى ولات هكا كفتة. وهنا غادي نضيف عليها البقية ديال المكونات الاخرين. هنا غادي نضيف عليها واحد 2 معالق كبار ديال القزبر والمعدنوس اللي تيكونوا مقطعين رقاق. هنا واحد 3 المعالق كبار ديال الشحمه اللي حكيتها في الحكاكه رقيقه مزيان. وهنا واحد 4 الفصوص حتى ل5 ديال الثومه حكيتهم رقاق قد ما كثرنا الثومه تيكون مزيان. واحد نصف حامضه غادي ناخذ العصير ديالها غادي نضيفو للكفته. بالنسبه للتوابل غادي نحتاج واحد المعلقه اللي كتكون عامره ديال الكمون. الملحه نحاولوا ما نكثروش بزاف لان السردين تيكون شويه فيه الملوحه. نص معلقه ديال الابزار ومعلقه عامره ديال الخرقوم. واحد نصف ملعقه صغيره ديال سكينجبير نحاولوا ما نكثروش بزاف. وغادي نضيف معلقه عامره ديال التحميره والهريسه على حسب الذوق. واحد ربع ملعقه ديال المروزيه اللي كنطيبوا بها اللحم، حتى هي كتجيب واحد اللذه رائعه في الكفته ديال السردين. فهاد المكونات كاملين غنضيفهم لهذيك الكفته وغادي نشرملها مزيان باش غادي تشرب ليا هاد المكونات. كما تلاحظوا في هذه المرحله راني ما درت لا زيت لا والو، لان هذيك الشحمه كافيه انها غادي ديك الشحمه كافيه باش غادي ترطب لينا هذيك الكفته ديال السردين. صافي غادي نخلط هذوك المكونات اللي عندي كاملين، الثومه والربيع الشحمه والتوابل اللي عندي كاملين، ونعصر هذيك نصف حامضه على الكفته ونخلط مزيان هذيك الكفته حتى يدخلوا المكونات فيها مزيان. وغادي نخليها على جنب حتى تشرب ليا مزيان هذوك التوابل. وغادي ندوز باش غادي نصاوب الصلصه اللي غادي نطيب فيها هاد الكفته ديال السردين. فهنا غادي نخلط مزيان كما تشوفوا دوك المكونات. ومن الاحسن نستعملوا يدينا لان ما كاين محسن من اليد، هي اللي كتورينا القياس كتورينا شنو القوام ديال كل حاجه. كاين محسن من اليد كما تشوفوا. فانا ما عرفتش نستعمل هذيك الملعقه مزيان وخدمت بيدي مباشره، فانا ما تنعرفش نخدم بهذوك المعالق وداكشي. كنستعمل يدي، لاحظتوا في الفيديوهات ديالي كاملين كنستعمل يدي بزاف. فهنا غادي نخلط هذوك المكونات مزيان وغادي نخلي هذه الكفته تشرب ليا التوابل. وهنايا خديت الطاجين باش غادي نصاوب الصلصه اللي غادي نطيب فيها الكفته ديال السردين. وهنايا غادي ناخذ واحد 3 ديال المطيشات اللي كطحنتهم رقاقين او لا حكيتهم رقاق. زدت عليهم واحد المعلقه صغيره ديال الثومه محكوكه رقيقه، واحد 2 معالق كبار ديال القزبر والمعدنوس اللي مقطعين حتى هما رقاقين. وغادي نضيف نفس التوابل اللي درتهم في الكفته ديال السردين، معلقه صغيره ديال التحميره، نص معلقه ديال السكينجبير، كذلك واحد المعلقه عامره ديال الخرقوم. وغادي نضيف عليها واحد نصف ملعقه ديال الابزار ومعلقه عامره ديال الكمون.
غادي نضيف كذلك معلقه ديال مطيشه ديال الحك اولا الطماطم المصبره، وغادي نضيف شويه ديال السودانيه اللي كتبقى على حسب الذوق ديال كل واحد، وغادي نضيف شويه ديال الملحه، نحاولوا ما نكتروش لان السردين مالح وزدنا فيه واحد شويه ديال الملحه. هنايا غادي نزيد واحد شويه ديال زيت الزيتون، وغادي نخلط هذوك المكونات اللي عندي كاملين حتى يندمجوا مزيان، عاد باش غادي نضيف طاجين فوق البوطه، ونحاول نديرو على عافيه اللي كتكون مهيله مزيان. وهنا ضفت واحد شويه ديال عصا سيدنا موسى اللي كتعطي واحد الذرائع للحوت بصفه عامه. غادي نضيفها هكا للصلصه وغادي نديرها فوق البوطه اللي كتكون على عافيه مهيله بزاف. وهنايا غادي نبدا ندير هكا كويرات ديال الكفته ونستفهم في هذيك الصلصه. فهنا بلا ما قليت هذيك الصلصه لان ما غادي نضيف لا ما لا والو على هاد الصلصه، ما غاديش نضيف عليها الماء، غادي نكتفي غير بداك الماء اللي غتطلق ليا مطيشه مع الكفته ديال السردين. صافي في هذاك الماء اللي غادي يخرج منهم هو اللي غادي يطيب فيه الطاجين. هنا غادي نبقى ندير هكا كويرات ديال الكفته وغادي نستفهم حتى غادي نكمل هذيك الكميه اللي عندي كامله، وغادي نسد على الطاجين وغادي نخليه يطيب على عافيه اللي كتكون مهيله بزاف، لان ما غاديش نضيفوا ليه الماء. الا جهدناه غادي بسرعه غادي ينشف هذاك الماء ديال المطيشه، ما غاديش يطيب لينا في وقت اللي هو تيكون كافي. كما تتشوفوا هنا مباشره من بعد ما ساليت فلا الكفته كتطلق لينا الماء ولا مطيشه كذلك كتطلق الماء، فهذا كافي باش غادي يطيب لينا هاد الطواجين ديالنا بلا ما نضيفوا ليه الماء. غادي نسدو وغادي ندوز باش غادي نوجد الفلفله اللي كنت شويتها هكا ودرتها في البلاستيك الغذائي وخليتها على جنب. فهنايا ما غاديش نغسلها بالماء مباشره، غادي نقشرها هكا بيدي وغادي نغسل فقط يدي. نحاولوا ما نغسلوش الماء الفلفله باش كتبقى فيها هذيك البنه ديالها مجهده وكتبقى لذيذه بزاف، ما كتبزالش لينا مع الماء. فانا هنا كنقشرها كنحيد منها القشور وكنغسل فقط يدي. فهذه هي الطريقه اللي كندير دائما فاش كنشوي الفلفله. كنبغي نديرها هكايا في شلاضه اولا كنبغي نديرها في الزعلوك تكتوكه اولا بحال هكا مع الحوت. هذه هي الطريقه اللي كتجي لذيذه بزاف، ما كتجينيش الفلفله باسله وكيمشي من هذاك المذاق ديالها. كنديرها في البلاستيك اولا في شي بواطه وكنسلخها بيدي وكنغسل فقط يدي ما كنوصلهاش هي الماء، كتبقى لذيذه بزاف. صافي غنحيد لهاديك الزريعه ديالها اللي كتكون عندها الوسط وغادي نقطعها شرائح اللي تكون طويله وغادي نزين بها الطاجين ديال الكفته السردين. حنا تنعرفوا بان الفلفله مشويه هكا تتواتى مع المذاق ديال الحوت كتجي لذيذه بزاف. فانا هنا خديت الفلفله الوان باش كتعطي واحد المنظر زوين. لا ما كانتش عندك ممكن تستعملي غير نوع واحد او لون واحد. وهنا كما تتشوفوا فالماء اللي غادي يطلق لينا مطيشه كما تتشوفوا تيولي كتير. غادي نتسناه غادي ينشف شويه من هاد الماء صافي وغادي يكون واجد. تنعرفوا بان الحوت دغيا تيطيب. غادي نستف هذاك الشرائح ديال الفلفله فوق الطاجين وغادي نخليه يكمل طيابو على ما نشف من هذاك الماء. راه غادي يكون واجد فهو بسرعه يوجد وتجي لذيذ بزاف. وهذا هو الشكل النهائي ديال الطواجين ديالنا من بعد ما نشف وطفيت عليه برد واحد شويه. هذا هو الشكل النهائي ديالو كيفاش كيجي لذيذ بزاف ومكونات اللي هي بسيطه كتخليه كيجي رائع بزاف.
كنتمنى طريقتي تعجبكم وتفيدكم وتجربوها ان شاء الله. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم والتواصل الدائم بالتعاليق الزوينين اللي كتشاركوها معايا، ودائما كيف العاده ما تنساوش جيم والتعليق والاشتراك في القناه لاول مره تشوفها. وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم.